ان انا كنت باثر حمل تدريجي على العينه، باثر عليها يا باشمهندس، بضغط عليها بمعدل بطيء شويه. لكن اختبار الصدم ده باثر عليه بمعدل سريع يا باشمهندس. حمل صدمه على طول، ان انا بجيب وزن مثلا واسيبه ينزل على عينه حمل ايه؟ حمل مفاجئ، فبسميه اختبار ديناميكي زي علم الحركه. مش الديناميكا علم الحركه؟ فهي بتسميه دايناميك تيست. طيب ايه اللي بقيسه من اختبار الصدم ده يا باشمهندس؟ بيجي يقول لك انت يعني بيجي السؤال بتتسال فيه في الشفوي او في الفاينل، بيجي يقول لك ايه اللي بتستخدم اختبار الصدم ليه الصدم ليه يا باشمهندس؟ تستخدم اختبار الصدم علشان ايه؟ تقيس الطاقه اللي بتمتصها الماده حتى الكسر. حد فاكر يعني ايه الطاقه اللي بتمتصها الماده حتى الكسر؟ طفنس يا باشمهندس. اختبار الصدم بستخدمه ان انا اسمه ايه؟ طفنس. ماشي يا باشمهندسين؟ يبقى الخاصيه اللي بيقيسها من اختبار الصدم الطاقه اللي بتمتصها الماده حتى الايه؟ حتى الكسر اللي هي الايه؟ طفنس. عندي نوعين من اختبارات الصدم. عندي يا اما اعمل اختبار صدم عن طريق ان انا اعمل شد مفاجئ في العينه بنسميه تنسايل امباكت تيست، يا اما اختبار صدم يا باشمهندس عن طريق ان انا اعرض الكاميرا لحمل صدم مفاجئ. اعرض الكاميرا يا باشمهندس لحمل ايه؟ صدم مفاجئ. اجيب حمل مثلا لود يا باشمهندس وزنه دبليو واحطه على ارتفاع اتش من الكاميرا واسيبه ينزل تحت تاثير ايه؟ تحت تاثير وزنه على الكاميرا ويحصل فيها ديفليكشن. يعني بدل ما كنت باثر في اختبار التنشن او في اختبار البندنج على الكاميرا بحمل تدريجي، هنا يا باشمهندس هاثر عليها بحمل ايه؟ بحمل صدم مفاجئ يا باشمهندس. بحط حمل على ارتفاع اتش من العينه واسيبها يا اما تعمل شد في العينه يا اما تعمل فيها ايه؟ ديفليكشن. هنبدا نشوف اول اختبار اللي هو اختبار التنسايل امباكت تيست، اختبار الصدمه عن طريق الايه؟ عن طريق الشد. اختبار الصدمه عن طريق الشد ده بيتم ازاي؟ عندي العينه اللي انا عايز اختبرها هي المتهشره دي كده يا باشمهندس. دي العينه عايز اختبرها. ليها طول اسمه ال لود، وليكن سيخ حديد يا باشمهندس زي اللي معايا ده كده، وليكن سيخ حديد زي اللي معايا ده كده. طولها ال لود. بثبتها من تحت يا باشمهندس ليمبر او خطيب بالشكل ده كده، بلحمها فيها من تحت وليكن الخطيب ايه؟ دي. ليه يا باشمهندس؟ عشان بجيب حمل الصدمه من على ارتفاع اتش واسيبه ينزل تحت تاثير وزنه، بينزل على الليمبر ايه دي، فبيبدا يشد لي العينه المهشره دي كده اللي عايز اختبرها. ماشي يا باشمهندسين؟ يبقى هنا العينه اللي انا عايز اختبرها اللي هي المهشره دي كده وطولها ايه يا باشمهندس؟ طولها ال لود، وليها مساحه مقطع يا اما مثلا مربع او مستطيل او دائري. ايه اللي بيحصل في اختبار الصدمه؟ انت عندك لما تيجي تاثر على اي عينه بحمل صدم بتلاقيها يا باشمهندس بتطلع الاجهاد اللي بيسببه حمل الصدم بيكون اكبر من الحمل الاستاتيكي اللي كنا بنأثر بيه في الاختبارات قبل كده. يعني بمعنى يا باشمهندس في اختبار الشد لو كان طلع الاستريس، لو انا بعمل اختبار شد عالي خالص وشد العينه بمعدل بطيء هتلاقي الاستريس طالع لخمسه. في اختبار الصدم لو انا عملت بقى العينه اثرت عليها بحمل صدم مفاجئ زي دي كده هيحصل استطاله في العينه برضه بس تحت تاثير حمل صدم، هتلاقي الاستريس يا باشمهندس قيمته بتعلى معاك تطلع مثلا ايه؟ 7. فدلوقتي يا باشمهندس في علاقه ما بين الستاتيك والدايناميك، ما بين الستاتيك ستريس والدايناميك ستريس. اي حاجه في اختبار الصدم دايناميك بنطلعه كله من اختبار الصدم دايناميك ستريس ودايناميك مثلا ايه؟ اكستنشن. ماشي يا باشمهندسين؟ اي حاجه دايناميك كده كده فعلا بيساوي الحاجه الاستاتيك يا باشمهندس في الايه؟ حاجه اسمها الامباكت فاكتور في معامل الصدم. يعني بيساوي الاجهاد القديم اللي كنا بنحسبه قبل كده في حاجه اسمها يا باشمهندس معامل الايه؟ معامل الصدم. اختبار الشد هنا العينه بعد ما عملت عليها حمل صدم طولها زاد يا باشمهندس فطلعت ايه؟ دلتا دايناميك. بنسمي هنا بدل ما كنا بنسمي الدلتا ايه؟ الاستطاله في اختبار التنشن بنسميه هنا دلتا يا باشمهندس. بس هنا اي حاجه بتطلع في اختبار الصدم هتطلع ايه؟ دلتا ايه؟ دايناميك. المطلوب مني ايه؟ احسب الدايناميك ديفليكشن واحسب الدايناميك ستريس. طيب عشان احسب الدايناميك ستريس سيجما دايناميك قلت لك اي حاجه دايناميك بتساوي الاستاتيك في الامباكت ايه؟ فاكتور. قيمه الامباكت فاكتور ده معامل بتحفظه بيساوي 1 زي الجذر الواحد ب 2 اتش على الدلتا ستاتيك. دلتا ستاتيك بيساوي ايه يا باشمهندس؟ اللي هو الدلتا ال القديم بمعنى اصح اختبار الشد اللي يساوي قانون بي في ال على الاي في الاي. جبت القانون ده من ايه؟ لو فاكر يا باشمهندس في اختبار تنشن القديم المودولس البلاستيسي كان بيساوي الاستريس على الاسترين خلال مرحله الايه؟ المرور. لو فكرت القانون ده كان بيساوي البي على نوت في الدلتا ال على الايه يا باشمهندس؟ وادي الدلتا ال والال نوت. لو خدت الدلتا ال ده كده مكان الاي هتلاقيها او عوضت عليها بالدلتا هتلاقي الدلتا بيساوي يا باشمهندس دي ال على الاي في الاي. فدي كده اسمها دلتا ستاتيك بتاعت الاختبار القديم. معنى صح بتساوي ايه يا باشمهندس؟ احفظها كده
بليا بي في ال على دي في الايه بليا. ماشي يا باشمهندسين؟ طيب اطلع السيجما دايناميك، السيجما ستاتيك، اي حاجه دايناميك بيساوي الاستاتيك في الامباكت فاكتور. طب السيجما ستاتيك في الاختبار اللي قبل بتاع الشركه بيساوي ايه؟ هو على مساحه المقطع بي على ايه؟ في 1 زائد جذر الواحد في 2 اتش على دلتا ايه؟ ستاتيك اللي هي ايه يا باشمهندس؟ بي في ال بي في مقام المقام ايه؟ بسط. ماشي يا باشمهندسين؟ طيب بعد كده احسب الدايناميك اكستنشن اللي هي زياده في الاستطاله بس تحت تاثير احمال صب. اكيد هتساوي الدايناميك الستاتيك اكستنشن في الامباكت فاكتور، اي حاجه دايناميك تساوي الستاتيك في الامباكت فاكتور. طب الدلتا ستاتيك بيساوي ايه؟ بيساوي بيليا يا باشمهندس بي في ال على الاي في الايه في الامباكت فاكتور 1 جذر 1 في 2 اتش على الدلتا ايه؟ ستاتيك. يبقى ده القانون الاولاني يا باشمهندس، ده القانون الايه؟ الثاني. تاني قانون معايا في الاختبار ده حاجه اسمها السترين انرجي، الطاقه اللي بتمتصها الماده. الطاقه اللي بتمتصها الماده خلال مرحله المرونه. القانون ده بنرمز له بالرمز يو بيساوي السيجما دايناميك اللي انا لسه حاسبه تربيع على الاثنين في بي على 2 في المودولس اوف الاستيسيتي. في حاجه خاصه في الاختبار ده بيجي يقول لي ايه؟ بيقول لي يا باشمهندس لو في حاله ان السبيسمنت سادنلي لودد، يعني في حاله ان انا صدمت العينه بطريقه مباشره. بمعنى صح ايه؟ بمعنى صح يا باشمهندس حمل الصدمه اللي هو البي ما كانش على ارتفاع اتش. حمل الصدمه يا باشمهندس كان على ارتفاع كام؟ حطيت الحمل مره واحده هنا، يبقى الاتش بكام يا باشمهندس؟ بصفر. دي حاله خاصه على طول، اول ما اشوف كلمه صدمه لودد الاتش بيساوي كام؟ الاتش بيساوي صفر. عوض كده يا باشمهندس السيجما دايناميك بيساوي السيجما ستاتيك في الامباكت فاكتور، عوض عن الاتش في الامباكت فاكتور بصفر، هتلاقيه بيطلع لكام؟ هتلاقي ده كده بصفر يا باشمهندس، يبقى 1 زائد جذر 1 هتساوي 2 في سيجما ستاتيك. يبقى السيجما دايناميك على طول في الحاله دي بيساوي 2 في سيجما ستاتيك، يعني بيساوي ايه يا باشمهندس؟ 2 في البي على مساحه الايه؟ المقطع. طيب بعد كده يا باشمهندسين الدلتا دايناميك بيساوي الدلتا ستاتيك برضه في الامباكت فاكتور، عوض عن الاتش بزيرو يا باشمهندس هتطلع 1 زائد جذر 1 هتطلع 2 في دلتا ايه؟ ستاتيك، يعني 2 في ايه يا باشمهندس؟ في البي في الايه على الاي في الايه. ماشي يا باشمهندسين؟ يبقى عندك القوانين دي كده تحفظها عشان تعوض في المساله. طيب تاني نوع من الاختبارات، تاني نوع من الاختبارات يا باشمهندسين عرفنا اللي هو الصرف عن طريق الشكل. ده اختبار الصرف عن طريق ايه؟ عن طريق الانحناء، ان انا بعمل اختبار بندنج عادي خالص بس بعرضه لحمل صدمه بدل ما كنت بعرضه لحمل ايه؟ حمل. فبيطلع لنا يا باشمهندس من الاختبار ده دلتا ايه؟ دلتا دايناميك، بيطلع دلتا دايناميك. يعني الانحناء يا باشمهندس بس تحت تاثير احمال الايه؟ الديناميكيه. وبحسب برضه منه يا باشمهندس السيجما دايناميك، بحسب منه الدلتا دايناميك والسيجما دايناميك. طيب بجيب هنا الحمل اللي هو اسمه بي او دبليو على ارتفاع اتش. حمل اسمه بي يا باشمهندس على ارتفاع اتش في منتصف الكاميرا واسيبه ينزل تحت تاثير وزنه على الكاميرا. بيعمل لي فيها الديفليكشن اللي انت شايفه. عشان احسب اي حاجه دايناميك تساوي الاستاتيك في الامباكت ايه؟ فاكتور اللي انا حافظه. احسب اول حاجه يا باشمهندس الدلتا دايناميك بيساوي دلتا ستاتيك في الامباكت فاكتور. طب دلتا ستاتيك هنا بيساوي كام؟ بتساوي بي في ال على اي في ايه زي التنشن؟ لا انت كده في اختبار بندنج يا باشمهندس. لو فاكر مودولس وبلاستيستي في اختبار البندنج كان بيساوي البي في ال تجريب على 48 الدلتا في الار. لو خدت الدلتا هنا مكان مودولس وبلاستيستي يبقى دي الدلتا في اختبار اللي هي يا باشمهندسين الامباكت. يبقى الدلتا ستاتيك في اختبار البندنج تيست بيساوي البي في ال تجريب على 48 في الاي في الار. حد فاكر الاي دي يا باشمهندس؟ في اختبار البندنج برضه كان اسمه المومنت اوف انيرشيا، تعتمد على شكل القطاع. لو عندك القطاع دايره او مربع ومستطيل، حل الدايره كان بيساوي كام؟ باي على 64 في الدايمتر اس 4. حل المربع كان بيساوي اتش اس 4 على 12. كنا في اختبار البندنج بنقول حاجه ثانيه، الواي بيساوي ايه؟ دايمتر ارتفاع العين على 2 يبقى دايمتر على 2، في حل المربع اتش على ايه؟ على 2. ماشي يا باشمهندسين؟ طيب انا حسبت الدلتا ستاتيك، احسب بقى الدلتا دايناميك. اكيد هنساوي الستاتيك في الامباكت فاكتور. يبقى هيساوي دلتا ستاتيك في 1 زائد جذر الواحد في 2 اتش على دلتا ستاتيك اللي انا لسه جايبها فوق دي يا باشمهندس. ماشي يا باشمهندسين؟ طيب بعد كده بحسب السيجما دايناميك. السيجما دايناميك القانون بتاعها بتحفظه يا باشمهندس، يبقى ده قانون وده الثاني. بيساوي 12 في الاي في الواي على ال تربيع الدلتا ايه؟ الدلتا دايناميك اللي انا حاسبها الخطوه اللي فوق. يبقى انا حسبت هنا الدايناميك ديفليكشن والايه؟ والدايناميك ستريس. بعد كده بحسب ثالث قانون السترين انرجي اللي هو ايه يا باشمهندس؟ الطاقه اللي بتمتصها الماده خلال مرحله المرونه. او بمعنى اصح بيعبر عليها بالمودولس اوف ريزيلينس، معايير الرجوعيه. معايير الرجوعيه. يعني ممكن اقول السترين انرجي هو نفسه الايه يا باشمهندس؟ مودولس اوف ريزيلينس. لو انا احسب المودولس اوف ريزيلينس كنت بحسب له الايه؟ السترين انرجي في حاله الايه؟ اختبار الصدمه. طيب اليو يا باشمهندسين، اليو يا باشمهندسين بيساوي ايه؟
هنا السترين انرجي في حاله انقطاع مربع انا بتتبع يساوي 1 على 18 في السيجما دايناميك تربيع على الاي في الايه في الايه. يساوي 1 على 18 في السيجما دايناميك على الاي في الايه في الايه. سلام الحسابات حلوه. وقت التصوير يا ابني يا عم لا يا عم السمع حلو. يساوي 1 على 18 في السيجما دايناميك تربيع على الاي في الايه في الايه. ده في حاله ايه؟ لو القطاع عندك ايه؟ مربع او مستطيل. طيب في حاله القطاع عندك دايره يساوي 1 على 24 في السيجما دايناميك ده لسه هحسبها فوق على الاي في الايه في الايه. الايه اللي هي مساحه المقطع والايه الكل اللي هي يا باشمهندس الستاند بتاع الكاميرا اللي هو كل الايه؟ العينه. ماشي يا باشمهندسين؟ يبقى عندك القوانين بتحفظها تبدا تدخل مساله تحل فيها على حسب نوع الاختبار، اذا كان اختبار صدمه عن طريق الشد او اختبار صدمه عن طريق الايه؟ عن طريق الانفلات. هنبدا نشوف مساله معايا دلوقتي، مساله بتقول لك ايه؟ اسمبلي سبورتد بي، يعني سمبل بيم عليه يا باشمهندس استاكت اتس ميد سبان. يعني ايه استاكت؟ استاكت معنى كلمه استاكت يا باشمهندس يعني صدمه. ادام في كلمه صدمه يا باشمهندس يبقى كل الاجهادات اللي عندي بطلع الاجهادات اللي ايه؟ ديناميكيه. ماشي يا باشمهندسين؟ يبقى ايه از ستاك اتس ميد سبان يعني صدمت في منتصفها. باي ويت باي دبليو بيساوي 10 كيلو نيوتن. حمل يا باشمهندس اللي صدمها كان 10 كيلو ايه؟ 10 كيلو نيوتن. في فولينج فريلي فروم هايت اتش بيساوي 100 ملم، يعني سيبناها تحت تاثير يا باشمهندس ينزل تحت تاثير وزنه من على ارتفاع اتش بيساوي كام؟ اتش بيساوي 100 ملم. above the top of the beam. The beam is 5 متر سبان. يعني ايه 5 متر سبان؟ يعني طول الكاميرا يا باشمهندس بيساوي كام؟ ال بيساوي 5 متر. and circular cross section 100 ملم diameter. الكروس سيكشن بتاعي يا باشمهندس عباره عن ايه؟ عن دايره والدايره بيساوي 100 ملم. انا اختبار صدمه على طول احسب الخواص بتاعت الدايره يا باشمهندس. اختبار صدمه في حاله الانحناء ده انا عارفها الواي بيساوي دايره على 2 يعني هيساوي 100 على كام؟ على 2 بيساوي 50 ملم والاي هنا بيساوي كام؟ بيساوي الباي على 64 في الدايره اس 4. ماشي يا باشمهندسين؟ طيب بعد كده بيقول لي ايه؟ بيقول لي مديني المودولس اوف بلاستيستي بيساوي 2 في 10 اس 5 نيوتن على المليمتر مربع. نيوتن على المليمتر هي يا باشمهندسين مربع. اول حاجه بيقول لي احسب الماكسيمم ديفليكشن. ثاني حاجه بيقول لي عايز الماكسيمم بيندنج ستريس. ايه الماكسيمم ديفليكشن؟ المقصود بيه ايه؟ اي حاجه يطلبها هنا اكيد دايناميك، لان ده اختبار صدمه يبقى اي حاجه ميكرو لازم يطلبها ايه؟ دايناميك. حتى لو مش عندك ده ايه يا باشمهندس؟ ده الدايناميك. يبقى الماكسيمم ديفليكشن يبقى الدلتا ايه؟ يبقى عايز الدلتا ايه يا باشمهندس؟ دلتا دايناميك. دلتا دايناميك بيساوي دلتا ستاتيك في الامباكت فاكتور. طيب احسب الاول الدلتا ستاتيك. الدلتا ستاتيك يا باشمهندس بيساوي ايه في حاله البندنج؟ بيساوي بي في ال تكعيب على 48 في الاي في الار. البي بكام؟ حمل الناس على الكاميرا 10 كيلو نيوتن. ال تكعيب بكام؟ ال تكعيب اللي هو السبان بتاع الكاميرا ب 5 متر ايه يا باشمهندس؟ تكعيب بالمتر على 48. الاي بكام يا باشمهندس؟ 2 في 10 اس 5 نيوتن على المليمتر ايه؟ مربع. نيوتن على المليمتر ايه؟ مربع. في الاي في حاله الدايره بتساوي كام يا باشمهندسين؟ باي على 64 الدايمتر اللي هو بيدولي كام يا باشمهندس؟ 100 ملم اس ايه؟ اس 4 ده بالمليمتر. الوحدات كلها لازم تكون زي بعض، يا تكون كلها متر يا تكون كلها نيوتن يا باشمهندس. يعني الوحدات كلها يا تكون كلها متر يا تكون كلها ملي متر. عندي هنا بتديني كان طول السلام بيساوي 5 متر يبقى احوله مثلا لملي متر يبقى ايه يا باشمهندس؟ 5000 ملي متر واحطها ايه؟ تكعيب عشان ده ايه؟ تكعيب. فحولتها من متر هي يا باشمهندس لملي متر. هنا يا باشمهندس ده كده بيديني 10 كيلو نيوتن وتحت المودولس اوف بلاستيستي بالنيوتن على الملي متر مربع. يبقى احول من كيلو نيوتن لنيوتن اضرب في 10 اس كام؟ 10 اس 3 عشان احول من كيلو نيوتن اللي هي يا باشمهندس لنيوتن. عوض يا باشمهندس شوف الدلتا ستاتيك هتطلع معاك كام؟ هتلاقي الدلتا ستاتيك طالع معاك في الاخر بتساوي 26.5 ملم. انا عايز اطلع الايه؟ دلتا دايناميك. عايز اطلع الدلتا دايناميك. يبقى الدلتا دايناميك هيساوي الدلتا ستاتيك اللي انا لسه مطلعها دي 26.5 في الامباكت فاكتور اللي انا حافظه 1 زائد جذر الواحد الاثنين في الاتش
على الدلتا ستاتيك اللي هي كام يا باشمهندس؟ 26 ونص. الاتش هنا بكام يا باشمهندسين؟ الاتش هنا مديهولي اهو ب 100 ملم. الاتش هنا ب 100 ملم. عوض يا باشمهندس شوف هتطلع الدلتا دايناميك معاك هتطلع ب 104 ملم. هتطلع ب 104 ملم. دي اول خطوه. تاني حاجه عايز الايه؟ تاني حاجه عايز ايه يا باشمهندسين؟ تاني حاجه عايز مني الايه؟ ماكسيمم بيندنج ستريس. ايه الماكسيمم بيندنج ستريس ده يا باشمهندس؟ يعني عايز السيجما بيندنج ولا عايز السيجما دايناميك؟ اي حاجه تطلع من اختبار سطحي يبقى لازم تكون دايناميك، يبقى عايز السيجما دايناميك. السيجما دايناميك يا باشمهندس القانون بتاعها اللي انا هاخد حد الامباكت بيندنج 12 في الاي في الواي على الايه تربيع الدلتا دايناميك. 12 في الاي في الواي على الايه تربيع في الدلتا دايناميك. الدلتا دايناميك انا لسه حاسبها فوق اهي ب 104 والاي هو مديهولي في المساله 2 في 10 اس 5. الواي بتاع العينه على 2 اللي هو بيساوي دايركتر على 2 ب 50 ملم. والاريا يا باشمهندس ب 5000 تربيع. 5 متر يبقى 5000 ملم تربيع. تتعوض يا باشمهندس تطلع له السيجما دايناميك شوف هتطلع معاك كام. ده السيجما دايناميك طلع معاك هنا 499 و2 من 10 نيوتن على المليمتر ايه؟ مربع. اخر حاجه طالبها طالب ايه؟ طالب السترين انرجي. الطاقه اللي بتمتصها الماده. السترين انرجي يا باشمهندس بتطلع عندي قانونين في حاله الامباكت بيندنج. واحد في حاله المربع وواحد في حاله الايه؟ دايره. انا عندي القطاع ايه؟ في المساله دايره. بعوض في القانون بتاعها 1 على 24 في السيجما دايناميك اللي انا لسه حاسبه 499 و2 من 10 تربيع واضربها في مساحه مقطع الدايره بايع على 4 دايمتر 20 دايمتر تربيع. في الاريا يا باشمهندس بطولها 5000 بطول العينه 5000 ملم على الاي هو اللي كام يا باشمهندس بيساوي كام؟ 2 في 10 اس 5 نيوتن على المليمتر مربع. شوف هتطلع كام؟ نيوتن على المليمتر ايه؟ مربع. ماشي يا باشمهندسين؟ ده كده مساله على البندنج امباكت تيست. تحفظ القوانين وتعوض في المساله. المساله الثانيه بتقول لك ايه؟ ستيل بار في 20 ملم دايمتر. يعني سيف حديد يا باشمهندس او عينه من الحديد قطرها 20 ملم. عند متر ونص لينس. يعني ايه؟ عند 1 ونص لينس. متر ونص لينس يا باشمهندس يبقى طولها بيساوي كام؟ طول العينه بيساوي متر ونص. سبجكت تو اكسيال امباكت. انا بعرف المساله امباكت ازاي؟ هو بيقول لي في المساله اما يقول لي ستاكت زي المساله اللي فاتت يعني صدمت، اما يقول لي ايه يا باشمهندس؟ اكسيال امباكتد او ايه يا باشمهندس؟ او ايه؟ امباكت اديتسمنت سلاش. يعني بشوف كلمه صدمت يا باشمهندس او امباكت. يبقى هنا بيقول لي اكسيال امباكت. يبقى انا عارف ان انا هشتغل على طول بالقوانين بتاعت الايه؟ بتاعت الايه؟ ات اتس ايه باي 100 كيلو جرام. يعني صدمت عن الطرف بتاعها يا باشمهندس العينه ايه؟ صدمت عن الطرف بتاعها يا باشمهندس بحمل كام؟ 100 كيلو جرام. بيقول لي ايه؟ بيقول لي الاي بيساوي 21000 كيلو جرام على المليمتر مربع. مديني اكيد الارتفاع اللي صدمت من عليه العينه. بيقول لي فايند ايه يا باشمهندس؟ بيقول لي فايند الماكسيمم ستريس. يبقى اكيد السيجما ايه؟ دايناميك. ماكسيمم سترين يبقى ايه يا باشمهندس؟ الابسون دايناميك سترين. مش بقول استطاله، مش بقول دلتا دايناميك. بقول عايز الماكسيمم سترين. بعد كده عايز السترين انرجي اللي هو الايه؟ اليو. بقول لي اف مديني حالتين. لو اللود السادنلي لودد فاكرين الحاله الخاصه اللي كنا قلنا عليها حاله الاتش بيساوي ايه يا باشمهندس؟ الاتش بيساوي صفر. والثانيه لما يكون الحمل بيسقط من على ارتفاع نص متر. هنبدا بالحاله الاولى يا باشمهندس. الاتش بيساوي كام؟ حاله السادنلي لودد يبقى الاتش بيساوي كام؟ بيساوي صفر. على طول انا حافظ القانون في الحاله دي كده ان السيجما دايناميك بيساوي 2 السيجما ستاتيك. عشان الباك فاكتور هنا لما بعوض فيه الاتش بيساوي صفر هتلاقي يا باشمهندس بيساوي ايه؟ داخل 2 يبقى 2 في سيجما ستاتيك يبقى بيساوي 2 في القوه على مساحه المقطع. يعني بيساوي 2 في 100 على مساحه المقطع اللي هي مساحه المقطع بتاعتها عباره عن دايره واقعه على 4 20 تربيع. عوض يا باشمهندس شوف هتطلع معاك تساوي ده طالع معاك كام؟ 0.6 3.7 كيلو جرام على المليمتر ايه؟ جرام. تاني حاجه يا باشمهندس عايز ايه؟ عايز الماكسيموم سترين. طب احسب السترين ازاي؟ هنفاكر سترين. احسب السترين ازاي يا باشمهندس؟ كان بيساوي التغير في الطول او التغير في الاستطاله على الايه؟ على الطول الاصلي. كان بيساوي التغير في الاستطاله على الطول الاصلي. السترين يا باشمهندس نفسه دايناميك اكيد هيساوي الدلتا هنا دايناميك على ايه؟ على الايه؟
على ال نوت. طيب ديلسون دايناميك الدلتا دايناميك هطلعها منين؟ بالقانون يا باشمهندس الدلتا دايناميك بيساوي في حاله الصادم لودد 2 في ايه؟ بدلتا ستاتيك على طول. يعني هيساوي 2 في بي في ال على بي في ال. القانون بتاعنا اللي هو اسمه ايه؟ بيلي. ماشي يا باشمهندس؟ يبقى البي هنا بيساوي 100 كيلو جرام والايه؟ متر ونص هحولها لملي متر تبقى 1500 ملي متر. والايه يا باشمهندس يساوي كام؟ ادوني في المساله 21000 كيلو جرام على الملي متر مربع. في مساحه المقطع بايع على 4 الدايمتر بكام؟ 20 تربيع. شوف يا باشمهندس هتطلع معاك كام؟ هتلاقي دلتا دايناميك طالع معاك بتساوي 0.045 ملم. هو عايز ايه؟ مش عايز الدلتا دايناميك، هو عايز الدايناميك سترين. وعايز الدايناميك ليه؟ دايناميك سترين. دايناميك سترين بيساوي دلتا دايناميك اللي انا لسه حاسبها تغير في الطول على الطول الاصلي. يبقى الاكسون دايناميك هيساوي تغير في الطول 0.045 على الطول الاصلي 1500 يا باشمهندس. شوف هتطلع بتساوي كام. ماشي يا باشمهندسين؟ تاني حاجه عايز ايه؟ عايز الاسترين انرجي. الاسترين انرجي او ممكن يقول لك المودولس اوف ريزيلينس، الاثنين بنفس الايه؟ بس بتتكلم تبطل كلام. الاسترين انرجي بيساوي ايه يا باشمهندسين؟ اليو بيساوي ايه؟ في حاله الاختبار ده انا حاطه بيساوي سيجما دايناميك تربيع على 2 في بي. سيجما دايناميك تربيع على 2 بالمودولس اوف الاستيستي. انا لسه حاسب يا باشمهندس سيجما دايناميك بتساوي 0.637 تربيع على 2 في بي اللي هي 21000. وعوض يا باشمهندس شوف هتطلع كام كيلو جرام على الملي متر ايه؟ مربع. تاني حاجه بقى بيقول لي ايه؟ هو قايل لي في المساله اللي هنا العينه subject to ايه؟ axial impacted. axial impacted يعني بمعنى صح صدمت في محورها. axial impacted يا باشمهندس هنا السنتر بتاع العينه اهو الاكسيال اهو صدمت يا باشمهندس يبقى الشد حصل في ايه؟ حوالين المحور بتاعها. خلاص؟ تاني حاله يا باشمهندس خلصت الحاله الاولى. الحاله الثانيه بيقول لي في حاله اللود از فولينج فروم نص متر، يعني حد الاتش هنا بيساوي كام بقى؟ نص متر. كل اللي هيختلف ايه يا باشمهندس؟ نفس القوانين، بس هنا ايه بقى؟ ارجع اعوض في الامباكت فاكتور بالاتش بيساوي كام؟ الاتش بيساوي نص. والبي زي ما هي ب 100 كيلو جرام، مساحه المقطع بايع على 4 الدايمتر تربيع، والدلتا ستاتيك بحسبها يا باشمهندس من القانون بتاع البليه ده ب 100 والال بيساوي كام؟ 1500 وهنا 21000. مساحه المقطع في بايع على 4 ب 20 تربيع. وتعوض يا باشمهندس في القانون. يعني كل اختلاف عن الثاني ان انا هنا الامباكت فاكتور بعوض فيه عن الاتش القيمه بتاعته، بدل ما كنت بعوض بالحاله الخاصه الاتش بيساوي صفر وبتطلع الاثنين في دلتا ستاتيك واثنين في دلتا ديناميك، لا هنا هعوض بالامباكت فاكتور يا باشمهندسين. ماشي يا باشمهندسين؟ كلام كده مفهوم؟ ولا حلها؟ ده كده مساله على البندنج ومساله على الايه؟ على التنسايل امباكت تيست.